كل عام وانت بألف ألف ألف خير ام بكورة حبيبتي، خلي لي قلبك، لك يا أحلى أم بالدنيا، خلي لي قلبك، تسلمي لي يا رب. جد عايدوا بعض، ايش في؟ ايه حلا عينيكي والله. جابوا لك بالله كويسة برادة المي، منيحة بتفيد هلو جايين على الصيف. ايش في؟ ايش؟ ايه والله لك أنا ما بعرف ايش بدي اقول لك يا ام بكورة، شكله مثل البهايم ما حدا حاسس، ما حدا عرفان، فقلت بسمعهم يعني بحكي معكم. ايه اسمعي يلا انت بس خليك عم تقولي لي ايه ماشي يلا. والله احترقت مكنسة الكهرباء، والله لا يورجيكي الا النور، شلون عم بقوم بنظف، بقوم بنفض السداج وبكنس وبس وبحوس وبشطف. الله يعينك. والله كانت شايلتني يعني على والي وحدة. اليوم في عروض، ايه عروض بالاراضي اليوم، كل الناس عاملين عروض ان شاء الله. اي صح في عروض بالمولات، مكنسة كهرباء، يعني بركي حدا بجيب لي مكنسة كهرباء. والله انا بتعرفي مو جيت على مصر جديد، لك لا عندي لا كاسة زيادة ولا طقم فناجين لا طقم زبادي، لك انا صار بدي، انا هلا بدي طقم زبادي، هلا بدي طقم كاسة، الله يبعث لك، هلا بدي طقم بيركس، بس وين؟ وين يا حزرتي؟ لك قال عم بيقولوا لي صح وين؟ شعرك، قال شعرك صار بشع. إيه بدي استشوار الدوار، استشوار الدوار هذا اللي بيدور، عرفتي؟ هلا عليه عرض كان ب 1200 هلا صار ب 1000. لا والله منيح، والله يا بلاش. ايه منيح رخص الحمد لله. ما بيفهم. ايه والله الحمد لله الحمد لله بتمضى لك والله يبعث رزقنا. لك ايه وبعدين انا عم بستنى يفاجئوني، يطقوا لي هيك بالونه في وجهي ويعملوا لي كيكة واجواء ويجيبوا لي هدايا، ما بعرف لنشوف. ايش القصة بتجود كل عام عم بتجيب هدايا وشغلات؟ استنى شوي عم نحكي. يلا. ايه مو قلت لك على المكنسة السامسونج؟ ايه عليها في عرض، ايه كثير منظومة كويسة السامسونج، 2200 واط. كويسة ايه لون ازرق عم بيعوها هون جنبنا. اين الله. ايه والله مشتهيه لك حدا يدخل لي بباقة ورد، بصفت حلو، بفطور جاهز هيك بدنا رمضان، يعني عيد ام ورمضان. إيه مبينة مبينة مثل هاي المقلوعه، يعني ياخذوني يفطروني برا يدلقوني ولا يجيبوا لي جاهز. لك ما في ذوق. طول خلص سكري بكري ما عم بطيقك. يوعي سلام من وجهي، عم تجاكريني انه رايحة تفطري بمطعم، يعني خلص مالك من وجهي. وجهي في وجهك. ايش بك انت؟ لوك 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 لوك. ايش بقى عم بتجاكرك؟ ليش عم بتجاكرك؟ هلا هي صارت تجاكرني، انت شو بدك؟ ما بيني وبين رفيقتي. لا ما تحكي معها، شكلها طشمه ما بتفهم. برا مو لحالها والله. قوم انت تر، قوم انت تر، جيبوا لي شي هديه، اعملوا لي شي شغله. عيد الام اليوم 21 اذار. لا ايه عن جد عيد الام؟ والله عن جد، تخيل. كل عام وانت بخير. وانت بخير، ما بتفيدني هاي، ما بتطعمي خبز. لا يا ام الجود، عشرة عمر نحن. لا عشرة عمر ولا شيء. ليه؟ الكلمة الحلوة أحلى من 1000 هدية. لا لا كلمة حلوة ولا بشعة. حمش. ما بتفيد. ما بكفي عندك رجال؟ فتوا علي عملة، روح جيب لي مكنسة الكهرباء واستشوار الدوار، يلا عليهم عرض. لك بعدين اسمها هدية، يعني أنا بدي أجيب، ما أنت تقولي لي جيب هدية. لك تركناكم على ذوقكم، طلع ما في ذوق طاور. لك طب بتعرفي إنه ما في مصاري يا وغير هيك بدي هدية وبدي كيكة وفشوشة وبدي فطور برا أو جاهز، يلا. عم ايش الهدية بالذوق يعني؟ خلصوني.